شباب شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم يوسف من قناة اليوم. اليوم حقول لكم 10 اشياء اني اخاف منها. اللي هي اول شي هي اني اخاف من الحية، بس مو من الحية، يعني مو من الحية، اخاف من هذا مالت الحرشفة. هنا طلعت صورة الحية. اي شباب، هو اخاف من صوتها هسه هم طلع. ثاني شي انا اخاف يعني من شو اسمه، اخاف من العنكبوت، وبالاخص اخاف يعني من هذا الكبير، العنكبوت هذا الكبير اللي هم طلع صورته. يا شباب يمكن واخاف بعد من يعني تحسه هيك يلعب نفس هذا العنكبوت الكبير. واخاف هم من بعد من واخاف هم من الابو برياص. هي هم من صورته. يا شباب طبعا رسالة اديت لكم 4. طبعا لأننا راح تنتهي حلقتنا، بعدين حتعب عليها وايد بالمونتاج، فإن شاء الله تنال إعجابكم. كان معكم أخوكم يوسف العبيد من قناة تيوب جيمر. مع السلامة.